كلما أنظر إلى طريق الطف أرى زينب وهي على ناقة هزيلة ويحدوها شمرا. هناك سؤال يطرح نفسه، نظرة تعجب، فعلا هذه زينب بنت علي أخت العباس؟ كانها زينب هاي، كانها زينب هاي بنت حامد دخيل، بس عجيبة نشوفها بلا يا أهل. كون أخت عباس تركب على الهزيل، يعني يا ستار عباس انشتت. كانها زينب هاي بنت حامد دخيل، بس عجيبة نشوفها بلا يا أهل. كون أخت عباس تركب على الهزيل، يعني يا ستار عباس انشتت. هي زينب هاي عن ناقة وتميل، ومن تميل الريح يسندها بخجل، بيها هيبة حيدر وزعل الشفي، وبيها صبر حسين لاح ويا الزعل. والعجيبة شلون يحديها الغريب، وانا اعرف زين بطباع الكفل، وكان راس حسين ذاك العالرمح، او هذا يا سيف الذبح خير العمل. وين سبع القنطرة وسبع الطفوف، ايش صبر الراس على رمحه وما نزل، بعينه من شاف الشمر صوته ينوح، بمتن زينب كيف عباس احتمل. هي زينب هاي، هي زينب هاي عن ناقة وتميل، ومن تميل الريح يسندها بخجل، بيها هيبة حيدر وزعل الشفيل، وبيها صبر حسين لا حوي الزعل. والعجيبة شلون يحديها الغريب، وانا اعرف زين بطباع الكفل، وكان راس حسين ذاك العالرمح، وهذا يا سيف الذبح خير العمل. وين سبع القنطرة وسبع الطفوف، ايش صبر الراس على رمحه وما نزل، بعينه من شاف الشمر صوته يلوح، بمتن زينب كيف عباس احتمل. يعني هاي ام الخدر زينب اقول، يعني ايس لا خدرها ولا اهل، يعني لا شفالها يلوح الجفوف، ولا ابو الحملات من صاحت حمل. يعني هاي ام الخدر زينب اقول، يعني ايس لا خدرها ولا اهل، يعني لا شفالها يلوح الجفوف، ولا ابو الحملات من صاحت حمل. يعني ظلت بين شتان الحسين وبين سلاب الربا بحضن الفشل، بس على عناد الوقت وش ما يدور، ما تهبط راس هربات الفحل. هي زينب ما يغيرها المصاب، ان كان عن ناقة واذا فوق الجبل. هي زينب.